فين اللي بيقولوا عليه انا ملك الصفقات؟ هو ده انت ولا هو؟ هو والله مين فيكم انتوا هو ده ملك الصفقات. قول الحقيقه. انا عايز صفقه دلوقتي حالا. دلوقتي حالا دلوقتي. هنعمل معاه ايه ده؟ طب استنى انا، انت ملك الصفقات يعني لازم نعمل له صفقه دلوقتي؟ اخترع له صفقه دلوقتي والتليفون بسعر حلو دلوقتي، انت مش شايف؟ هنا ال 50. وناخد التليفون ده بقى واروح ادفع عليه ضريبه 3000؟ لا ده ضمان مصري، ضمان سنه، ولا تدفع ضريبه ولا اي حاجه. ده سعره كام بقى؟ وفين الصفقه اللي انت عاملها لي؟ 13500. ماسك شوم يبقى 13000 جنيه. يا عم بقول لك ماسك شوم. اخر حاجه 12500. ده اخر كلام؟ اخر كلام. مواصفاته ايه بقى ده؟ ده 8 جيجا رام، مساحه 256، كاميرا خلفيه 108 ميجا بكسل، وكاميرا اماميه 32 ميجا بكسل، شاشه سوبر اموليد. يعني ده سعره من الاخر كام؟ 12500. والسعر ده مش هتلاقيه الا في هاي سبيد مع ملك الصفقات، اسال في اي حته. بس انتوا على الصفحه بتدوا كل الناس هدايا، انا عايز هديه الوقت اهو. يا باشا ده 12500. التليفون هنا ال 50 ده بيتباع اكتر من كده بكتير، ده احلى سعر في السوق كله دلوقتي. انا ماليش فيه، انا لازم اخد هديه زي ما تدوا الناس هدايا. مش عارف اعمل معاه ايه. اتصرف، هات له هديه دلوقتي. هديه باور بانك مع كل جهاز 5000 مللي 5000 هديه على هونر 50. هعمل ايه طيب؟ اللي سعره 12500 هنعمل ايه؟ هنطلع عليه باور بانك. بنخسر. خلاص انا موافق اخد الصفقه دي، واي حد يجي من تابع ياخد بنفس السعر وياخد الهديه دي، الا